السلام عليكم، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. عملنا مع بعض قبل كده صوص الشوكولاته في الخلاط، هنعمل النهارده صوص الشوكولاته على السخن. حلو جدا وطعمه لذيذ، وكمان تقدري تستخدميه كناش على التورتيه او تعملي بيه دريبات حلو قوي وتستخدميه وانت قلبك جامد. يلا بينا نشوف المقادير بتاعتنا ايه. معايا مقادير متساوية من كل حاجة: كوباية من الحليب البودرة، كوباية من السكر، كوباية من الكاكاو، كوباية من الزيت، كوباية من الحليب السائل، تمام، ومعلقة صغيرة من النسكافيه أو القهوة سريعة الذوبان، طبعا دي اختياري لكن بتفرق في طعم طبعا أي حاجة فيها شوكولاتة، وثلاث مكعبات من الشوكولاتة الخام. دلوقتي هاخد الزيت والسكر والحليب البودرة والكاكاو وهحطهم على النار وادوبهم كويس، وبعدين هنزل عليهم بالحليب السائل شوية بشوية. وفي الوقت ده كنت دوبت الثلاث مكعبات الشوكولاتة في الميكرويف بس عشان اكسب وقت. تقدروا تحطوهم طبعا بعد ما السوائل دي كلها تدفى كده شوية، تحطوا الثلاث مكعبات هيدوبوا برضو معاكم، وندوب بقى كويس قوي، وبعدين نرفعها من على النار لما المكونات كلها تدوب زي ما انتم شايفين. بحتفظ بيه بقى في برطمان وبسيبه في التلاجة، بيقعد معايا تقريبا اسبوع. بستخدمه زي ما انا عايزة، حلو جدا. وكمان تقدري تستخدميه زي ما قلت لك كده جناش وتعملي بيه روزيتات، لان طبعا كل ما بيقعد في التلاجة بيتقل اكتر. وكمان دريبات حلو قوي. شايفين القوام واللمعان بتاعه حلو جدا. وبس كده يا حبايبي، ده كان الفيديو بتاعي النهاردة، أتمنى يكون عجبكم واستفدتم منه. شكرا على حسن المتابعة، وأشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد.